مثلا. وبعدين اكثر زول كان يعني خلاق في انه يعني لو اخذ له لحن بتاع حقيبة ممكن يطوره يعني. طيب. يعمل منه حاجة. انا هسه حاعمل لك دي. ربنا يعوض يديك العافية يعني.